السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. اليوم معانا هالفيديو لك كادلك. طبعا عنده نظام الإضاءة اللي هو ال HID. الزنون الأصلي خربان ما يشتغل. نفس الحالة عنده في العدسة نفسها. فإحنا نشوف شنو المشكلة بالضبط. طبعا فحصنا له من قبل وشيكنا، طلع عنده الكمبيوتر غلطان يا شباب. الكمبيوتر خربان. سوري يا جماعة. فبنشرح لكم. شوفوا، الصوب شغال، الصوب مو شغال. طبعا عنده ديم في الديم. هالكمبيوتر تشوفونه هاي مال كادلك، من شركة اسرام. فنشرح لكم الطريقة بالكامل. احنا نشيل الكور او السفتي هذا. زين، الطريقة هي سهلة بسيطة جدا. لا تصدق القراقات اللي يقول لك عفسة وسالفة وحط الموتر يوم يومين. تقدر تسويها بنفسك ترى. الطريقة جدا عادية. تفك البراغي اللي موجودين هنا. طبعا عندك هني بعد براغي في البامبر. الكادلك كله يجون على 7. مال اللاينر هذا 7، مال البامبر بعد يجي سايز 7، بس مال الشغال يجي 10. فالطريقة ما يحتاج زين فك بمبر كامل أو يقول لك بافك لك كور أو بافق لك الكفرات. لا، كلها بسيطة جدا زي ما أنت شايف. طريقة عادية وسهلة وبسيطة وما تاخذ وقت يا الشباب. كل اللي تحتاجها الحبة ال7 بس. تحتاج هالحبة علشان تفك براغي الليت. حتى الليت كامل ما يحتاج انه يطلع برا. زي ما انتم شايفين يا جماعة. التصوير هو مو واضح 100% لاني قاعد اصور بيد واشتغل باليد الثانية. فاتمنى منكم لايك واشتراك يا جماعة. اشتراك في القناة ولايك. لا تبخلوا علينا فيه. وان شاء الله نشرح لكم كل شيء. فالسالفة هني سهلة بسيطة جدا، ما يحتاج لها شيء. بس بطل هالبراغي عقب يطلع لك الكمبيوتر وينه بالضبط. فما يحتاج زين لا وقت ولا شيء. تقدر زين تشتغل هالشغلة والكستمر موجود. طبعا ما يحتاج يخلي الموتر ويروح يرد عقب كم يوم. سالفة جدا بسيطة زي ما انتم شايفين. فهذا الليت ترفعه من هنا. زين، خلاص الحين الليت باقي تقدر لي يوم واحد. تسحبه لقدام. فيصير معك كلش سهل. في برغي بعد هني 7 كاو داخل. هذا بعد لازم يتبطل مال الليت. كليت عندنا تبطل. هذا الكمبيوتر طبعا على سكروب ياباني عالي اللي هو من شركة اسرام. فالسالفة بسيطة جدا. كله بس تبطل هالثلاثة البراغي وتشيل الكمبيوتر. هذا الكمبيوتر تشوفونه وهذا الكمبيوتر الثاني. بنعمل لكم عقب نبطلهم نحطهم صوب بعض بتشوفون. طبعا نفس الشيء، نفس الشركة يعني. فهذه 2 هولدرات، هولدر مال السيارة وهولدر مال القلب اللي هو الليت. هذا مال السيارة وهذا مال الليت. يعني يتبطلون عادي طبيعي. هذا الكمبيوتر القديم طبعا. انفجر هالكمبيوتر. الكمبيوتر انفجر على الكاستمر. الكمبيوتر انفجر ما ندري وش السبب. انه يعني عادي. هذا الكمبيوتر
الجديد أو المستخدم الأصلي نفس الشركة، نفس الفولت، نفس الوات، ما في شيء بيفرق نهائيا، لأن هذا كمبيوتر بعد أصلي لشركة إسراء. مية مية. فركبناه اشتغل كاهو شغال يا جماعة. تشوفون خليه السالفة شغال. بسيطة جدا. شغال من أحلى ما يكون. فخلاص الحين سكة، نرد الليث زي ما كان، سكة البمبر بعد، ما في شيء صعب. كشغال من أحسن ما يكون. خليه شغال خليه شغال. أي واحد يبغاني زين أنزل له على أي سيارة أي شيء، يسأل أي سؤال، حاضرين له يا جماعة، ما نقصر معاكم إن شاء الله. والهدف ردي من الفيديو كله هدف تعليمي، يعني نعلمكم شلون تعرفون المشكلة وشلون تحلوها. كل البراغي هذه مال الشخال كلامناكم قبل ما اشرح. عندنا هني البمبر مو ساكك عدل، فراح نسكها ارويكم شلون. هالشغله لازم واحد ينتبه لها. ف سكينا وهني مسكوك، شوف 100% ما شاء الله. السالفة جدا سهلة وبسيطة، الله يعطيكم الصحة والعافية. اللي نبغى منكم لايك واشتراك بالقناة يا جماعة، وإن شاء الله ما نقصر معاكم بأي شيء، بأي أسئلة، بأي الردي. الهدف من القناة كلها تعليمي. تشوفون هني راكب 100، ما في فتشة، ما في أي شيء. فالشغل النظيف دائما الكستمر لين يدفع بيزاته لازم يبغى له شغل نظيف يعني. فهني التصوير لاني قاعد اصور بيد واشتغل باليد الثانيه، فان شاء الله عقب يصير عندي كاميرا واصور لكم عديل يعني. فهذه سالفتي لها، ما يحتاج ليها حط الموتر يومين 3 ايام ما ادري شنو. سويناها والكستمر موجود الحين. شغل الموتر شغال، نشيك عنده مسقات في الداشبورد، عنده شيء ما عنده شيء. ما شاء الله تبارك الله ولا ما في غلطة. اي شيء. هالمسقات 100 مال ولا غلطة. كفرات، مال الله يعطيك سنسر خير ويكفي شر. كفرات عند الكستمر من قبل. ما في اي شيء، كل شيء مضبوط 100.